السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم السار Lebanese Kitchen. بمناسبة وصولي لل1000 مشترك بفضل الله وفضلكم، حابة أتشكركم من كل مكان عم بتتابعوني. شكرا لدعمكم إلي، كتير انبسطت بصور تطبيقاتكم. دايما راسلوني، وأي وصفة بتحبوا نزلكم إياها بتمنى تطلبوها مني، وإن شاء الله دايما بكون عند حسن ظنكم. ما تنسوا تعملوا like و share و subscribe تنوصل ال videos لأكبر عدد ممكن من المشاهدات. بالحلقة السابقة عملت عجينة السبلة، واليوم رح زين بطريقة مرتبة وسهلة. تابعوني لآخر الفيديو تتشوفوا نفس طريقة المحلات وأطيب كمان. خليت عجينة السكر لون أبيض ودهنتن باللون الذهبي. استخدمت طبعات موجودة عندي، وممكن لون عجينة السكر بأي لون بتختاروه من الجيل، هو الأحسن لعجينة السكر. السائل بينزع العجينة، وال powder كمان بخليها تلزق. دايما استعملوا الجيل. رح احط link عجينة السكر تحت بصندوق الوصف. وهلأ خلينا نشوف كيف رح أعمل ال face تبع ال sheep تبع الخروف. بما انه ما عندي لون البني انا رح اخلطه واعمله، لانه عندي انا الالوان الاساسية. حطيت اصفر واحمر وشوي من الاسود، هيك بيطلع عندي لون البني. تلزق عجينة السكر بالسبلة رح ادهنها بشوية مي. اي قطاعة موجودة عندكم شكل وردي او مدور. رح اعمل طبعات فوق بعضها على اساس يبين صوف الخروف. يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا. بالنسبة للوجه يعني بتحاولوا تعملوا مثل الدمعة شكل الوجه، كتير هين إذا ما عندكم قطاعة حتى بتعملوه بهالطريقة. طول السنة فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate. رح أعمل طابتين كتير صغار كرمال عيونه. حطيت الأبيض من برا واخترت اللون الأخضر من جوا. رح اضغط عليهم شوي تيثبتوا مكانهم. تم الخروف رح أعمله بشكل بسيط ومهضوم. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate, celebrate, let's celebrate. الله الله، thank you for this day. عملت شكل تاني كمان، حطيت طابة صغيرة وطابة أكبر منها بشوي، بكبس عليهم بهالطريقة، وهيك بصير عندي تم كتير مهضوم وكتير رح يحبون الولاد. على حمام مائي سيحت الشوكولا وبحط جوا الحبة شوي وبلزق التانية فوقها، وكمان عن الطرف بغطسها بالشوكولا وبرجع بغطسها بالفرماسيل. Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there. Whole families together and celebrate. Today's the day, so come on, no time to waste. Sometimes the world takes us so far, though miles apart. Today you're in my heart, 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 heart. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك. عيد أضحى مبارك، وإن شاء الله كل عام وإنتو بخير.